فيروس كورونا يصيب الصين. فيروس كورونا هو صناعة أمريكا من أجل تدمير الصين والعالم. فيروس كورونا يصيب العالم وهو أكثر فيروس مدمر. ظهر لي قايد لازمنا نعملوا فيديو على فيروس الكورونا. اي سيدك بن سيدك كيما ريتو عام 2020 عمل دخول بقوه، شهر جانفي تبارك الله عليه خرج منها زيد. دونك بدينا بحرب عالميه ثالثه ومنعنا منها الحمد لله، وبعد جينا فيروس الكورونا اللي الناس الكل بدات تحكي عليه واللي افزع العديد من الشباب والشابات في انحاء العالم. anyway دونك في صفحات التواصل الاجتماعي وبيان سور الاعلام الكومبيتون بتاعنا خرج لنا صوره مزيانه برشا على فيروس الكورونا، والناس الكل بدات تهز وتنفض وكانه الفيروس الوحيد اللي موجود في العالم واللي هو اخطر فيروس عرفته البشريه وسي اللي هو باش يفتق الدنيا من بعض. دونك في الاطار الزمكاني هذا نقدم روحي اسمي خرمول. دونك سيتي ربي هاني باش نفسر لك اسكو بالرسمي فيروس الكورونا فيروس خطير جدا، شنو الحكايه نتاعو وكيفاش نجموا نعالجوا رواحنا من فيروس الكورونا مش بالدول العربي بيان سور. قبل ما ندخل في صلب الموضوع، كانكم اول مره تدخلوا قناه خرمولوجيا ما تنسوش تنزلوا على بوتون سبسكرايب، كان عجبتكم الفيديو تحطوا لايك وكومنتير، وكان عجبتكم على الاخر بارتاجيو مع اصحابكم. اي سيدك بس سيدك باش نعملوا فيديو سهله على الاخر بطريقه بيداغوجيه بحت، معناتها فريمون مش نصعبها المره هذه، باش نعمل طريقه بيداغوجيه باش نقسموا باش نقسموا الكور نتاعنا الى 3 اجزاء. شنو هو الفيروس وكيفاش يجم ينفكتي جسم الانسان، شنو هما الخطوره نتاع الفيروسات، وشنو هما ادوات الوقايه والعلاج من الفيروسات. حاجه سهله على الاخر، حتى واحد انسان يقرا في الروضه يجم يفهم الحكايه اللي قاعد نحكي فيها. وان شاء الله بعد الفيديو هذا ما عادش نشوف برشا خرم. يا سيدك بن سيدك نبداو باول شابيتر جراند اللي هو شنو ما هما الفيروسات. اي سيدك بس سيدك الفيروسات هي حاجه سامبل على الاخر، متكونه من زوز حاجات شوف شنو باش يعملوا في جسم الانسان. زوز حاجات هذوما هما الحمض النووي. الحمض النووي يجب يكون في شكل دي ان اي ولا ار ان اي ولا زوز مع بعضهم انت ونوع الفيروس. الدي ان اي والار ان اي هذا فيه المعلومات الجينيه والتركيبه الجينيه نتاع الفيروس اللي يخليه يجم يتكاثر في وسط الهوست نتاعو. وثاني حاجه يتكون منها الفيروس اللي هو الغلاف الخارجي اللي يتسمى غلاف بروتيني اللي يتكون من بروتينات اللي يلعبوا بمثابه المفاتح اللي باش يحلوا بها البيبان. نفسر لكم بعد شنو هي الحكايه نتاع المفاتح والفازات هذوما الكل برسم بياني هكا نتاع. يا سيدك من سيدك الفيروس هذا يتسمى بالعربيه كائن على حافه الحياه. علاش كائن على حافه الحياه؟ خاطر هالفيروس هذا ما تنجم تعيش الا ما تدخل في وسط خليه باش تولي تستعمل الادوات نتاع الخليه هذيك باش تنجم تتكاثر. ما نجمش نقولوا عليها هي كائن حي خاطر ما تعرفش تتكاثر وحدها، ولكن هي على حافه الحياه على خاطر تحب تعيش تحب تتكاثر وتحب تولي عددها كبير معناتها كيما باقي كائنات الحيه. الفيروسات هذوما ما نجموش نشوفوهم بالمجهر الضوئي، ما نجموش نشوفوهم الا بالمجهر الالكتروني خاطرهم حاجه صغيره على الاخر. بون مش اصغر من عقل العباد اللي قاعدين يسبوا في الصينيين، مي حاجه صغيره فهمتوني. دونك الفيروسات هذوما حاجه صغيره على الاخر، وفما احصائيات تقول اللي انه الفيروسات هي اكثر حاجه موجوده على كوكب الارض، انت تفوت حتى الحشرات. الفيروسات هذوما يجموا يصيبوا النباتات كما في بالكمش، يجموا يصيبوا الحيوانات كي نقول الحيوانات بما فيهم الحشرات الثدييات والاسماك والفازات الكل، وبيان سور الحيوان الناطق اللي هو الانسان كانك ماكش معترف بروحك انك حيوان ناطق الانسان يجم زاد الفيروس هذا يصيبه. بهذا هو التعريف البسيط للفيروس. يا سيدك بسيدك كيفاش الفيروس يتعامل في وسط الهوست نتاعو. كي نقول هوست البلاصه اللي باش يستوطن فيها الفيروس، خاطر الفيروس يخدم كيك المثل الشعبي ملي كان كاري ولا ملاي. اي سيدك بسيدك باش نعمل لكم الرسم البياني اللي قلت لكم عليه. اي سيدي خويا الفيروس يدخل مثلا الى جسم الانسان، الدار دارو يدخل هكايا السلام عليكم، ويبدا بك الحمض البروتيني نتاعو اللي قلت لكم يخدم كمثابه المفاتح، يبدا يلوج على باب يجم يحل. خلينا نحل قوسين هنا شنو هي فازه الحمض البروتيني. باش نعطيكم اكزامبل مشهور برشا اللي هو الجريب. الحمض البروتيني نتاعها متكون من زوج حاجات اللي هما ايماغلوتينين والناراميداز، الهاش والان. ان شاء الله ما غلطتش في النطق نتاعهم. الهاش هذا موجود منه 14 نوع، والان هذا موجود 9 انواع. هذاك علاش نقولوا هاش 5 ان 1 هاش 5 ان 2 هاش 3 ان 2 درا شنو. هالكومبينيزون هذه نتاع الهاش والان يصنعوا لهم مفاتح معين. المفاتح هذوما ما يجموا يحلوا كان انواع معينه نتاع خليات. مثلا فيروس الجريب نتاع الانسان اللي هو هاش 3 ان 2 ما يجم يحل الا الخلايا نتاع الجهاز التنفسي نتاع الرواري. دونك نرجعوا توا للانيماسيون. كعمك الفيروس يبدا يلوج بالمفاتح نتاعو على خليه يجم يركب عليها كيما اي يوتيوبر يحب يركب على الاحداث. يدخل عمك الفيروس هذا ويعمل فتحه صغرونه في وسط الخليه ويسيب الحمض النووي نتاعو. ما يخو راحته الفيروس يسيب الحمض النووي نتاعو ويمشي الى نواه الخليه. طول معناتها لا السلام عليكم لا الزحي، طول يمشي للنواه يولي يستعمل ادوات النواه باش يجم يتكاثر. دونك يستعمل الميتوكوندريا والفازات هذوك الكل باش يساتو ربي هنيه يولي يتكاثر في وسط الخليه، ويتكاثر بطريقه عشوائيه وبعدد كبير جدا.
دو تيل فاسون الخليه عندها زوز حلول، يا تبدا بشوي بشوي النواه نتاعها تتعب وتموت، والا تترشق من بعضها الخليه وتتفتت، وهكيك تخرج معاها برشا فيروسات. توا مادامنا فهمنا توا شنو هما الفيروس، شنو هو فيروس الكورونا. اما قبل ما نفسر شنو هي فيروس الكورونا نحب نغتنم الفرصه زاده وندبنكي شويه حاجات. تشوف شويه كومنتيرات نتاع شعبنا الشقيق على تصويره وقت نتاع جماعه جاوا من اسيا لتونس، والكومنتيرات حاسيلو حاجه تفتق. هل انت متخوف منها ولا لا؟ مشني متخوف منها، ما عندناش بابنا لهنا. مش بيهم هذوما اللي عينيهم جبده جايين لتونس ومش كان شتوا بلادهم خير، مش درا شنو ودرا شنية، وهذوما باش يجيبوا لنا الكورونا فيروس. ما يلزمش يدخلوا النجم. ونبدا نتغبر على الكرسي نتاعي حاسيلو قريب باش نولي كيما كالتونسي المتيقن. تو انا عندي ليك سؤال، كي تصير حادثه ارهابيه، واحد ارهابي فجر روحه في بلاصه معينه، علاش تجي تبدا تخرن وتكتب كومنتير وستاتيوهات ما تحطوش العرب الكل فرد سله، ونحن الكل ما احناش ارهابيين، والاسلام ليس هو الارهاب، ودري شنو، تبدا تعمل في الارجيومنتير المشقعب نتاعك. بار كونتر كي فيروس الكورونا مس واحد صيني، الصينيين الكل والعينين المجبده الكل هما الكل ما عندهم فيروس الكورونا. Stop it. Get some help. كبر مخك شويه، كون انسان عقلاني شويه قبل ما تخرج فيروسات البهيمه من فمك. باهي جو باس، شنو هو الكورونا فيروس؟ الكورونا فيروس او الاسم الصحيح NCOV 2019 اللي هو نوفل كورونا فيروس 2019 اللي هو ينتمي الى فاميليا كبيره وعريقه جدا واللي هي فاميليا كورونا فيروس. ماهوش فيروس هكا وحده جاي، هو فيروس ينتمي الى عائله كبيره وموسعه. العائله هذه اسمها الكورونا فيروس، علاش؟ على خاطر الفيروس هذا يشبه الى تاج الملك، وتاج الملك باللغه اللاتينيه يتسمى الكورونا ولا لا كورون بالفرنسي. نلقاو في الفاميليا هذه مرض السارس ومرض متلازمه الشرق الاوسط، ونلقاو الفيروس الجديد الNCOV 2019. السارس ومتلازمه الشرق الاوسط لقينا لهم الدويات نتاعهم خاطر عرفنا كيفاش نفكوا وندمروا الفيروس هذا. بار كونتر الNCOV 2019 مازلنا ما نعرفوش التركيبه الكليه نتاع الحمض النووي نتاع الفيروس هذا، ومازلنا ما نعرفوش التركيبه الكليه نتاع الغلاف البروتيني نتاع الفيروس هذا. دونك مازال الفيروس حاجه جديده علينا احنا. اوكي، هل الفيروس هذا فيروس خطير جدا؟ الإجابة باش تكون إلى حد الآن الفيروس مازال ماهوش في حالة الخطورة. علاش؟ على خاطر كما نشوفوا مثلا في آخر البيانات اللي موجودة توا في الإكران، فيروس الكورونا أصاب 37592 شخص وقتل 814 شخص، كي تعمل البورسنتاج معناتها قتل 1%. دونك فيروس الكورونا عنده معدل الوفيات 1%. بار كونتر فيروس السارس اللي هو ينتمي إلى نفس الفاميليا عنده معدل الموت 10%، وفيروس متلازمة الشرق الأوسط عنده معدل الوفيات 36%، وفيروس الجريب اللي الناس الكل ماشي في بالها حاجه عاديه هو اكثر فيروس يقتل العباد الى يومنا هذا، على خاطر فيروس ذكي وخبيث برشا. تو الفيروس مش يدخل الى جسم الانسان، ما نعرفوا جسم الانسان فيه جهاز مناعه. علاش الجهاز المناعه هذا مش باش يعمل حتى شيء الى فيروسات الكورونا ولا اي فيروس داخل جسم الانسان؟ جهاز المناعه يخدم بطريقه بسيطه جدا، يخدم حاجتين: الكريات البيضاء الناس الكل تعرفهم، وليزونتيكور اللي هما المضادات الحيويه. كي يدخل اي جسم خارجي على جسم الانسان يجيو كليزونتيكور يلصقوا على الجسم الخارجي هذاك باش يعيطوا للكريات البيضاء، يا الكريات البيضاء يجيو كسروا هالحكايه هذه راني ما نعرفوهاش، برا امشي اقتلها. وباي ذا واي جهاز المناعه نتاعك يبدا يتعارك مع الحاجات الخارجيه، الحراره نتاع الجسم نتاعك ترتفع، كل ما تحس عندك سخانه عارف اللي جهاز المناعه نتاعك قاعد يخدم. دونك هذه اون جرو كيفاش يخدم جهاز المناعه نتاع جسم الانسان. دونك باش يكون جهاز مناعه قوي برشا لازم لي زونتيكور والكريات البيضاء يكونوا بعدد كبير برشا. لي زونتيكور لازم يكونوا حاجات افيكاس، مثلا كان حاجه خارجيه دخلت لجسم الانسان كان الانتيكور موجود كي وما يعرفش كيفاش يتصرف، مش يلصق في الجسم الخارجي ومش يخليها تتعدى. دونك فيروس الكورونا كي دخل الى جسم الانسان الى اول مره لي زونتيكور ماهمش مثقفين برشا باش يعرف شنو يجموا يعملوا ما يعملوش على الفيروس هذاك. باش نقويو جهاز المناعه ونثقفوه ونردوه انسان مثقف وهكا قاري وفازات هذوك الكل، نزرقوا له الفاكسان. شنو هو الفاكسان؟ الفاكسان هو فيروسات مضاعفه اللي شدينا تلاعبنا بالحمض النووي نتاعو وتلاعبنا بالغلاف البروتيني نتاعو باش نثقفوا لي زونتيكور والكريات البيضاء نتاعنا. اون فيت الكريات البيضاء كي تقتل الفيروس تتعلم الحمض النووي نتاعو وتولي تعرف اي حاجه تشبه للحمض النووي هذاك تمشي تفكك والديها. باهي مادامنا توا مازلنا كي عرفنا فيروس الكورونا قاعدين نحلوا في الحمض النووي نتاع فيروس الكورونا وقاعدين نحلوا في الغلاف البروتيني نتاع الفيروس هذا باش نجموا نعرفوا كيفاش نصنعوا الفاكسان نتاعنا اللي باش نلقحوه الى جسم الانسان باش نثقفوا الكريات البيضاء ولي زونتيكور نتاع جسم الانسان يوليو يعرفوا كيفاش يتصرفوا ضد الNCOV 2019. باي ذا واي في 814 شخص اللي ماتوا عبر فيروس الكورونا هم عباد مسنين، معناتها عباد ديجا على حافه الحياه كيما الفيروسات، والا اشخاص عندهم امراض مزمنه، مثلا تلقاها ديجا مريض بالبرونشيت ولا مريض ولا عنده مرض مزمن ولا يدخل عليه فيروس الكورونا الكريات البيضاء ديجا لاهين في المرض المزمن زيد عليهم
من فيروس الكورونا، دونك الجسد باش يضعف وما يلقى ما يعمل والانسان يموت. كي يمرض بالفيروس جوست باش تطلع له السخانه، باش يولي يكح، عنده كحه شايحه والرواري نتاعو سافا با اتسيتيرا اتسيتيرا، باش يولي عنده اعراض فيروس الكورونا. من علاش الهو اورغانيزاسيون مونديال دو لا سانتي خايفه من الفيروس هذا؟ الفيروس هذا ينتشر من انسان الى انسان، وثاني حاجه فيروس خرج من المنطقه اللي نشا فيها اللي هي ووهان في وسط الصين، ولا موجود في فرنسا في المانيا وفي برشا بلايص في العالم، وتهنيو تونس مازال لاباس عليه. دونك الهو خرجت بيان قالت يا بلدان العالم رد بالكم راه فما فيروس جديد اسمه الانكوف 2019 لازمكم تعملوا لي ميزور دو سيكوريتي الكل. قالوا الناس الكل لازم توليو تشريوا الانتيسيبتيك وتغسلوا يديكم والفازات هذوك الكل، الوقايه خير من العلاج. علاش فما ديما مخاوف من الفيروسات؟ خاطر الفيروسات عندهم خبث كبير اللي هو الطفره الجينيه نتاعهم. مش معناتها الطفره الجينيه اللي هي الميوتاسيون. كل ما الفيروس يتكاثر سيتو ربي يهنيه يجم يبدل الحمض النووي نتاعو، يولي حمض نووي جديد برشا، وكي يولي حمض نووي جديد يعمل نفس لي زيفي ويجم يولي حتى مخطر اكثر. الفاكسان اللي صنعناه ويولي ما عنده حتى افيكاسيتي. علاش منظمه الهو المنظمه العالميه للصحه رفعت شعار الخطر؟ خاطر متحب تحد من عمليه التكاثر نتاع الفيروس هذا، مش ما تصيروش طفرات جينيه في وسط الفيروس، تحب جوست تقلل في البروبابيليتي انه تصير طفره جينيه في وسط فيروس الكورونا. وقتاش الحكايه تولي جراف برشا؟ كي الهو هذايا منظمه الصحه للعالم قول اللي راهو فيروس الكورونا فيروس بانديميك. فيروس بانديميك معناتها ينتشر بصفه سريعه جدا، يتغير الشكل نتاعو بطريقه سريعه جدا ويصيب برشا بلدان فرد الوقت، واللي هي ماهيش الكا نتاع الكورونا فيروس. دونك شنو لازمنا نعملوا توا مادامنا قاعدين نستناو في الفاكسان؟ لازمكم تعملوا برشا فازات نتاع وقايه، مانيش ما غير دواء عربي وما غير اعشاب وما غير درا شنو والفازات هذوكم الكل. لازمكم تغسلوا يديكم برشا مرات، لازمكم تليفيتيو لو كونتاكت اومان، معناتها ما عادش تمسوا بعضكم برشا. كان حسيت عندك اعراض من اعراض الكورونا فيروس اللي هما سخانه ولا الكحه الشايحه ولا الرواريك يوجع ولا حاجه، تمشي للطبيب نتاعك، الطبيب نتاعك يقول لك اش تعمل ما تعملش، يعطيك دواء، وكان ما خطفش معك الدواء يقول لك راهو لازمك تمشي للسبيطار اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك فوالا هذا هو شنيا الكورونا فيروس. ان شاء الله عملت دوره على موضوع الفيروسات ودرا شنو، ان شاء الله ما نسيتش حكايه. قبل ما نكمل حديثي بالله ما عادش ندخل فيك الهبله والهيستيريا نتاع الانترنت، خاطر فما برشا كتب يقول لك نهايه العالم مش باش تكون على فيروسات ولا على واحد، نهايه العالم باش تكون مجرد الهيستيريا اللي تركب العباد، والهيستيريا هذه مش ترد العباد ياسر انانيه ومش توصل في اخر المطاف ان تقتل بعضها باش ينجموا يوليو يعيشوا. دونك كلمي فو ماهيش حاجه جراف الكورونا فيروس، كان تولي جراف تابعوني في السوشيال ميديا تنقول لكم راه سيء مش نموتوا الناس الكل. anyway ان شاء الله عجبتكم الفيديو هذا، ان شاء الله انصفعتوا. كان عجبتكم الفيديو ما تنسوش تحطوا اللايك والكومنتير، اعطوني ارائكم على موضوع الكورونا فيروس، بارتاجيو الفيديو هذا مع اصحابكم باش نفيدوهم ونديبانكيو موضوع الكورونا فيروس. نقول لكم على بروشين، بيس.